السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا la vidéo. اليوم غنحضر معكم mini كيكات الصغار اللي كيجيو رائعين بواحد الحشوه ديال la sauce الشوكولات اللي كيجيو رائعين وهشاش. انتما كيفاش كيجيو؟ كيجيو هشاش وزوينين. البنات اللي كيتفرج فيا ما ينساني من واحد ال like، الله يجازيكم بخير فضلا وليس امرا. اللي ما تابونات في القناة ابونا معايا في القناة، ما تنسوني من واحد ال j'aime باش هي جديد لحتو يوصلكم ان شاء الله. وبسم الله على بركة الله. انا عندي هنايا مقادير، ندوزو طريقه التحضير. عندي جوج بيضات، عندي هنا كاس سنيده، نضربو داك البيض مع سنيده. نتوما الا بغيتو ديروا في الخلاط ديروه، انا نخدمها بالضراب اليدوي. وصافي كنضرب هاد البيض كما كتشوفوا مع السكر سنيده حتى يذوب ليا. عندي هنايا ال vanille، ديروا ساشيات ال vanille، انا غندير راس المعلقة ديال ال vanille. عندي هذا ديال البودره، كاس ديال الزيت نباتيه، عندي الخماره نسيتهم هما اللي جبت، عندي كاس الحليب، عندي قهوة سريعة الذوبان معلقه صغيرة، عندي جوج معالق ديال الكاكاو مور. صافي كنخلطوا كلشي البنات. كنديروا الطحين على حسب الخليط، غتشوفوا معايا الخليط كيفاش غيجي القوام ديالو. غالبا في هذا الكيك كندير جوج كيسان ديال العنبه. عندي هنايا 3 ديال الخمارات ديال الحلوة، انا عندي ديال العبار درت 3 د المعالق صغار ما عامرينش، نتوما غديروا 3 د الساشيات. نزيدو مازال شوية طحين. القوام ديال الكيك ديالي كيفاش غيجي. صافي البنات بحال هذا الشكل. ديروا شوية ديال الخل، اي خل عندكم. الخل البنات الدور ديالو كيهشش لينا الكيكه، كيساعدها باش تكون منفوخه شوية. وصافي هو الكيك الخليط ديال الكيك ديالي موجود. انا غنحضر المولات صغار. هانتوما البنات عندي هاد les moules الصغار كيفاش كي كتشوفوا. درت الزبدة، غندهنهم بالزبده ولا الزيت بحال بحال. كندهنهم البنات بحال ما هكا. وبالنسبة للبنات، هاد الكيك ماشي بالضرورة ديروه في هاد القوالب. اللي ما عندهاش هاد القوالب ديال les cakes هاد الصغار، ديروا في اي لاطه عندكم. هانتوما على هاد الشكل. وصافي كنديروا الطحين force غير باش ما يتلصقوا. هاد les cakes البنات راه ما كيتلصقوش، ما غيتلصقوا ليا دغيا كيتحيدوا. صافي هذا انا عندي هاد القوالب، داكشي علاش جرتهم. نتوما هي قلب عندكم هي سميتو ديال الكيكه ديروا، ماشي بالضرورة يكون عندكم هذا. صافي نعمر بهذه الطريقة. ديروا جوج معالق، خليو الكيكه فين تنفخ. انا هاد الاثناء البنات راه سخنت على الفران كيسخن. وصافي ونستمر معكم بحال هكا تنعمرهم كاملين. صافي البنات كنستمر حتى كنعمرهم. خرجتني هاد الخليط، خرجتني 10. هانتوما 10 ديال ميني كيكات صغار. صافي ونحطهم في الفران حتى كيطيبوا. وندوزو البنات la sauce باش غنعمروهم في الوسط. عندي هنايا flan ديال الشكلاط، وعندي 3 د المعالق سكر glace سنيده عفوا، وعندي 3 د المعالق ديال النشا، وعندي الشكلاط وسطرات الحليب. كنديروا 3 د المعالق سكر سنيده على حسب الذوق ديالكم البنات، 3 د المعالق ديال النشا، سطر ديال الحليب، كما قلت لكم البنات هاد لاصوص ديال الشكلاط كيجي رائع، كيكون زوين. وصافي كندير كلشي فوق البوطه وعلى تحريك المسامير كما ديما كتعقد ليا الصوص ديالي. ومن بعد ندوز معكم تشوفوا الطريقة. صافي هانتوما البنات كيفاش كيجي رائع. ودابا كنديروا الشكلاط. عندي 8 ديال القطعات ديال الشكلاط. وصافي وكنحركو بحال هكا حتى كتذوب ليا ديك الشكلاط. الكيكات ديالي البنات بعد ما طابو هانتوما كيفاش كيجيو رائعين وهشاش ما نقولش لكم. كما قلت لكم هاد الخليط ديال الكيك ديروه في moule عندكم راه كيجي زوين، كيجي هشيش ومنفوخ. صافي ندوزو دابا نعمرهم. هانتوما الكيك ديالي كيفاش كيجي راه دغيا كيطيحوا ما كيتلصقوش. شوفوا البنات كيفاش كيجي رائع وهشيش. هانتوما هانتوما دغيا راه كيطيحوا، ما كيتلاصقوش ما والو. هانتوما على هذا الشكل. صافي ندوز حتى نحيدهم كاملين وندوز البنات كنعمرهم. هانتوما شوف الطريقة، غنعمرهم وندوزو الطريقة ديال التقديم ان شاء الله. هانتوما البنات كما كتشوفوا صافي حتى كنستمروا بحال هكا. هانتوما حتى عمرتهم كاملين بحال هكا. هانتوما كيجيو رائعين البنات. زوقتهم بدوك العقيقات ديال اللي فيهم الشكلاط واللوينات. الطريقة ديال التزيين سهلة. هانتوما كيفاش كيجيو. تما عمرتهم خليتهم في الثلاجة حتى بردوا شوية تشدوا راسهم. هانتوما كيجيو رائعين وبنان وما نقولش لكم هشاش. كنتمنى البنات تجربوهم. بالنسبة لمائده العيد ان شاء الله، وعواشركم مبروك البنات باش ما تمنيتو في خاطركم يا سيدي ربي امين. وعواشركم مبروكه كاملين. الى الحلقة المقبلة ان شاء الله. شكرا على المشاهدة.